الحلوين اليوم جينا على مكان مثل الخيال. اكيد كل راح يقول الفوتوشوب، بس والله ما الفوتوشوب طلع خيال. طلع تعال. مثل السحر. طلع حلوين. طلع حلو. أحلى شيء فيهم الطبيعة والجبال. والمكان أتوقع بالصيف يوم يمكن أسبحهم. كان كثير حلو. الحقيقة بتحسوه أحلى من الكاميرا. أرسمكم في وردة. طيب على أساس أسمعكم. صعب بس أحس الرمل تقيل شوي. طلعوا شباب أحلى قلبي. هلا المكان شوي بارد بتحسه، مبين دفا لأنه في تلج. كثير صعب حلو. بعتلي كيف بعتلي. هلا ها بنوصل وليش اسمع. ترى شوف اي واحد له نقاط مثل كلهم حلوين. انه فيديو ولا صورة بالله. احلى وردة لعيونكم. تخيلوا شوي كان الجو شمس، هلا بلشت الدنيا تتلج كأنه صيف طلع. والله كنا هناك كان شمس، هلا بلشت يا اخي شتوية بتقول. والله معبى ثلج. هلا لازم تيجي وحدة على الكاميرا تقرب من التصوير. شباب احلى شيء انه هلا نحن مو بمدينتنا، نحن بسفرة.